انا دائما اسوي البراين على البارد، فهالمره قاعده اشوف فيديوهات فشفتهم يغلون المحلول قبل ويبردونه بعدين يحطون دجاجه. فحطيت فلفل اسود، حطيت ورق غار، حط سكر اسمر 3 ملاعق تقريبا. اوكي هحط زيهم ملح، هحط خشن، هحط كمان ليمونه بقشرها. غلوة حطيت الليمون والبرتقال، هحط المويه البارده ابرد، استناه يبرد 15 دقيقة بعدين بحط فيه الدجاج. اوكي هذا انا بسوي الدجاج شواية، انا ماسكة معي على الدجاج شواية بس بطريقة معينة، فقلت هذا عصير الليمون مع البرتقال. ريحة هذه الدجاجة تكون مميزة كذا، عرفتوا؟ فحخليه يبرد تماما بعدين احط الدجاجة. احمص البهارات اوكي عشان تطلع الزيوت العطرية اللي فيها. هذه الخطوة جدا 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 مهمة. انا يعني ودي اليوم اسوي الخلطة على كيفي، عرفتوا؟ فحطيت كمون، كزبرة، حطيت قرنفل، حطيت حبة قرفة واحدة انا ما احبها زيادة، حطيت فلفل احمر بس ابغاها تطلع كذا. خلاص الحين بس تعطرت كذا، طلعت الزيوت العطرية اللي فيها بدت تطقطق، حسكر النار عليها واستناها لما تبرد بعدين اطحنها. هذه البهارات بعد ما انطحنت، طبعا لو تشمون ريحة البيت كله صار بهار، باخذ منها جزء بخلطه مع ثوم وفلفل حار وبارد وبصل وزيت زيتون وعصير ليمون، وبحطه على الدجاجة. طبعا بعد ما اخلص براين، بعد ما تمر 6 ساعات. لون البصل بني بنشيله، نخليه جزء بسيط. اوكي بعدين بحط الجزر. الجزر لو تبشرونه يعني احسن، نسوي بخاري على طريقتي يعني. بحط قرنفل، مسمار، بحط عصير طماطم فريش، بحط طماطم، معجون، بهارات. طبعا بهارات دائما المعتمدة هي الصرة. اللهم صل على سيدنا محمد.